حاول تجاوبني وما تحركش الشفتين ديالك. جرب جرب. غادي نسولك ثلاثة الأسئلة، إلا جاوبتي عليهم راه مزيان. السؤال الأول، إلا قلت لك من هو ربك؟ عارف غتقول لي الله. إلا قلت لك ما هو دينك؟ عارف عاوتاني غتقول لي الإسلام. إلا قلت لك من هو نبيك؟ غتقول لي محمد عليه الصلاة والسلام. ولكن أخي إلا سولتك السؤال الأول، من هو ربك؟ حاول تجاوبني وما تحركش الشفتين ديالك. جرب جرب. جرب، ما تبقاش ساكت، تقولش في دماغك، جرب. تقدرش ياك؟ ايوا لا فهمتي مزيان، ما فهمتيش مشكلة ديالك، وانا اكيد ان شي واحد في les commentaires غادي يجاوبك علاش. السلام عليكم ورحمة الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.